السلام عليكم، مرحبا بكم في cuisine ام رودينا. البنات مرحبا بكم ومرحبا بيا عندكم. البنات راني غبت وغبت بزاف وكان غياب طويل طويل طويل. نتمنى ان شاء الله تكون ان شاء الله اخر مرة، واللي توحشني وسقسى عليا كتر خيركم، والله راني توحشتكم يعني فرد فرد. البنات راكم في قلبي وما ننساكمش. البنات جيت اليوم ما جيتش بيدي فارغة، جبت لكم حاجة مليحة وحاجه الله يبارك يعني ما شاء الله، ونتمنى تكون في كل دار وفي كل بيت. هذه البنات pétrin، يعني انا كسبت من قبل des pétrins، mais هذه نقدر نقول عليها peut-être مليحة، peut-être مليحة. هذه بومان 1800 واط، تهز 7 لتر. طبعا انت ماكش حديري لها 7 لتر. فيها double crochet، فيها ال fouet تاع كش ما تخدمي حاجة بالبيض ولا طلعي جنواز ولا هذه. لهنا الكا على جال التبساس، حنا لهنا نبسو المقروض، نبسو الطمينه، نبسو كلش. البنات كيما راكم تشوفوا دوك نشوفوها في الواقع. هذا لهنا الكارطون تاعها، وهذه هي تاع هذه هي زعما مانيش حنمدلها يعني علامة كاملة، mais تقدري تقولي تسلك الحصاله، والله تسلك الحصله. البنات كانت عندي انايا كينوود هذيك هبلتني هبلتني، كل ساعة تفسد وكل ساعة نخدمها، توصل حتى 1.5 مليون ساعات، والله تعدي لي 2 ملايين من الخدمة تاعها. ساعات ال courroie هذيك تتقطع، ساعات كل ساعة كيفاه. لا فات دخلت الخدام، c'est bon، على الدنيا السلام. البنات هنايا راح نقول لكم على هذه بومان هذه، يعني شكروا لي فيها. انا d'après ما دخلت الفيسبوك قالوا مليحة تاع 1800 واط، وكاين حتى تاع 2000 واط. القوة تاعها مليحه، جربتها déjà، درت بها بيتزا، ما نكذبش على حباباتي، انا جربتها الساعة باش نعدتها لكم. البنات هادو الكروشيات ام inox وماشي inox inox، يعني ها la preuve هادي، ها هي يجي معاها هادو الكا تاعها، يجي معاها ال fouet. ال fouet كيما راكم تشوفوا، ال fouet معليش مازال حاكم روحو شوية، mais يتعوج ولا ما نعرف عليه. ها هذه البنات سلكتها 3,270,000. هاي خلاص. البنات كما قلنا هذا ال fouet، وهذا قلنا ال fouet هذا تاعها، وهذا هكا، وهذه الكا اللي ديري به نقولوا كروكي ولا صابلي ولا حاجة اللي تبسيها بها، ولا كاين حتى مقروض ولا ماهوش solide، ماهوش حاجة، هذا ماهوش solide. نقدروا نقولوا قد صواردها باش نلحق حاجة نقولوا تاع كيما كينوود، ولا كينوود عاد حاكمه السما راهي في 10 ملايين، ما نقدرش. هذه لهنا والله البنات كي عادوا يديا برك ما يوجعوني ويدوني على هذيك قلت لكم راني غبت عليكم، كانت ظروف قاسية عليا. هنا البنات هادو double crochet، اللي عندها lave-vaisselle ما نصحهاش تحطهم في lave-vaisselle parce que يوليو كيما هكا. هذه déjà كانت تبرق كيما هذه، هادو زعما راهم يبرقوا يبانوا لك les inox تاع الصح، mais ماهوش inox. انا ما نعرف واحد الحاجة هكا ما خفاف، même الخفة خفاف. وكان البنات انايا باش ندير بها العجين كامل الداخل ما درتش، درت غير قلنا البيتزا، البيتزا كانت فرينه. دوك راح نجرب، اول مرة راح نجرب معاكم الدقيق. Déjà كنت باله الكسرة وانا ما نشتيش نبل طول فيها، لا انا نحط فيها طول الدقيق ما نبلش فيها. دوك اني درت الكسرة لهيه، خليتها تطلع شوي، ودوك نجربوها مع بعضنا في العجين. انا déjà كنت عاجنت تما باله الكسرة، اي ماهيش يابسة بزاف، انا درتها انا طرية هكا. نجربوها مع بعضنا هكا، نقسمو. انا قسمتها هنا على زوج parce que درت quantité مليحة. هنا هبطت الكروشي برونشيتها، نبداو على بركة الله، بسم الله. درتها غير في الان هاك كيما راكم تشوفوا، اللي تقدر تعاون ماشي ما تكثر. تكتريلهاش، ماهيش كيما قلت لكم Kenwood، وماهيش كيما عندي Santos وعندي ال Kenwood. Santos مسكينه غير العجين. هكا راهي تعجن. راني نديرتها لكم على المباشر، ما حبيت لا نسرع، ما حبيت لا نكوبي ال son. نقدروا نقولوا هنا طلعت معايا واحد الريحة، ريحه باينة تاع كعات جديدة برك حتى الطروده. هذه ما نطولش فيها بزاف. هكا كي عادوا فيها زوج كروشيات يقدروا يعاونوا بعضهم كي شغل زوج يدين. يعني ما كثرتش، هاي غير في الان برك. هكا تشوفوا معايا راهو غير ما حبيتش نكثر بزاف في السرعة. قالوا لي Kenwood هلكتيها كي تكثري لها السرعة، نزيد لها السرعة بزاف هي اللي تهلكت. يعني البنات اللي حابين يشريوها quantité صغيرة ما شاء الله ما عليهاش، تقدري. واش نقول لكم، الا تحركشه parce que فيها les ventouses من تحت. ها les ventouses تاعها. ما جبتها على سيدنا رمضان، داير الخبيز كل يوم، هذا خبز هذا. هاي هاني حلها معاكم على المباشر. طبعا الوحدة تاعيني شوية يبستها، préférence ما تخليوهاش، ما ديرولهاش العجينة يابسة. هي الكروشيه تاعها قلنا ماهمش solide، هي قلنا هذه ماشي inox تاع الصح. بس كانت عندي انا قلت لكم Kenwood ماهيش كيما هذه محال. هذه بصح تسلك معليش. هاني ندير معاكم العجينة معليهاش. المهم سلكت الحالة وخلاص. بنات انا كنت مريضه شوية بيديا، ما نقدرش على الحوايج كيما هادو، ما نقدرش البنات، ما خليهم غير لقرايتهم ومستقبلهم. الدنيا ماهيش عجين وخدمه ولا واش قلتو؟ ها ما عليهاش، نقدروا نقولوا ما عليهاش. شو انا قلت لكم اني هاي هيك هذه هي العجينة تاعنا. هكا نتمنى يعني تكون في كل دار، ونتمنى يكون عجبكم الفيديو تاع نهار اليوم، ومازال ان شاء الله حوايج خلافناتهم لكم في الايام القادمة بربي ان شاء الله. ودعمونا البنات، هاني كنت غايبة، دعيونا برك بالشفاء، ربي يشفينا ويشفي امواتي محمد كامل. بنات اللي سقساو عليا بارك الله فيكم ويرحم والديكم، وان شاء الله نتلاقاو ان شاء الله في فيديو خلاف من cuisine ام رودينا. ان شاء الله نلقاكم بالخير والصحة والهنا، و bye bye حباباتي، في امان الله.